السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ قبل اي حاجة وحشتوني كتير بعد غياب طويل جدا. عارفة ان منقطع عنكم عن التصوير بقالي مدة كبيرة جدا، بس لظروف حقيقي خارجة عن ارادتي. دعواتكم لينا بصلاح الاحوال وربنا يتقبل، اللهم امين. بس راجعة بقى صالحكم بوصفات كتير هتعجبكم وشغل كتير حلو قوي. وهنبتدي النهاردة مع بعض بفيديو جميل جدا. والنهاردة فيديو جديد من مطبخي، بس فيديو مختلف شوية عن اللي متعودين تشوفوه معانا كل مرة. بصراحة فكرت كتير جدا قبل ما اصور الفيديو ده، وكنت مقررة اني ما اصورش، بس على اخر لحظة غيرت رأيي، لاني ما كنتش حابة بصراحة اقول ان ده اطعام وان اصور حاجة زي دي. لكن بعد تفكير طويل ولما سألت طبعا اهل العلم قالوا عادي جدا حسب النية، وان الصدقة طبعا بتجوز في السر والعلن. فالهدف من الفيديو ده حاجتين اتنين: اول حاجة تذكرة للغير وبنشجع بعض كده على عمل الخير لأي واحدة نفسها تعمله بس حاسة ان الموضوع هيكون مرهق عليها وتقيل، فلما تشوف الفيديو ده تتشجعوا كده وتتحمسوا وتقوموا تعملوا الإطعام الجميل ده، لأنه ثواب عظيم حقيقي عند ربنا. وتدعولي علشان أنا كمان أخد معاكم الثواب. تاني حاجة، علشان كمان كل اللي شاركوا معايا في الإطعام ده يعرفوا اتعمل ازاي ويطمنوا ان الثواب خدوه على أتم وجه، وربنا يتقبل مني ومنهم، اللهم امين. وطبعا الإطعام من السنن الجميلة جدا وأنا بحبها قوي، لأن عارفة ومؤمنة بمقولة إن صنائع المعروف تقي مصارع السوء، فدايما بسعى إن أعملها وبحب أعملها حتى لو ده هيتعبني، وبنصح بيها أي حد بيمر بأزمة أو بمشكلة أو ضائقة مالية. بصراحة فوائدها حلوة جدا، والإطعام ده ربنا بيفرج علينا كرب من كرب الدنيا، وهيجعل لنا كده من كل ضيق مخرج. وبسبب الإطعام ده ربنا بيفدينا وبيخرجنا من ضيقتنا وبيرزقنا كمان. فأنا عن نفسي أتمنى إن ربنا يكرمني وتبقى عادة ما تتقطعش، وانتوا كمان حاولوا تجربوا التجربة الحلوة دي وربنا يرزقكم ويرضيكم جميعا. ولأنكم غاليين عليا بنصحكم بجد من قلبي تعملوا ده. وبما اننا كلنا عارفين طبعا ان لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، فالنهارده بقى انا حبيت اعمل اكتر اصناف واكتر حاجات انا بحب اعملها في بيتي، وربنا يتقبل ويجازي كل من ساهم معايا في الاطعام الجميل ده، ويعجب كده كل اللي هياكلوا منه باذن الله. اطعام النهارده هيكون صواني لحمه بالبطاطس في الفرن ورز بشعريه، والحلو هيكون رز بلبن، وربنا يتقبل منا ان شاء الله. واهم حاجه في الاطعام النيه الخالصه لوجه الله، وانك تكون بتعمل الاطعام ده وكانه بتعمله لاهل بيتك، علشان ربنا يتقبل والاجر والثواب بيكون مضاعف. اول حاجه هنا جبت اللحمه وقطعتها قطع متساويه زي ما انتوا شايفين معايا، غسلتها كويس جدا ونقعتها في ميه وملح وصفيتها من الميه. هنا بقى جبت الحلل وحطيت فيها ميه على النار علشان تغلي، علشان ابتدي اسلق اللحمه. بعد كده هبتدي اوزع بقى قطع اللحمه في الحلل بالتساوي علشان تستوي كويس، وبمجرد ما تكون رغوة ببدأ أشيل الرغوة على طول علشان ما تعملش زفارة في الشوربة، بحيث لما أجي استخدم الشوربة في أي حاجة بعد كده ما يبقاش طعمها وحش وريحتها زفرة. وعلى ما اللحمة تغلي أول غلوة هروح أقشر البطاطس، لأن هنا عندي كمية فهحتاج لوقت كبير. وزي ما انتوا شايفين معايا هبتدي أقشر البطاطس وأقطعها لحلقات. أهم حاجة هنا تكون بطاطس نوعها كويس ومرملة علشان طعمها يكون معايا حلو في الصواني. وطبعا نراعي بقى انها ما تكونش رفيعه تتهري مني في التسويه، ولا سميكه تاخد سوا كتير، فيكون حجمها وسط بالشكل اللي حضراتكم شايفينه معايا ده. وده بيكون شكلها وسمكها زي ما حضراتكم شايفين، هو ده المطلوب معانا في تقطيع البطاطس. بعد كده هجيب البصل، برضو هستخدم كميه محترمه مناسبه للصواني اللي هعملها والكميه اللحمه والبطاطس. هبتدي بقى هنا اقشر البصل وانضفه كويس جدا، ولو في حاجه مش سليمه او بايظه بستثنيها على جنب. وهخلص بقى كل الكمية اللي عندي بحيث ان هي تكون جاهزة على التحضير والتقطيع. نيجي هنا بقى للحمة. بعد ما شلنا الرغوة وزي ما انتوا شايفين المية صافية ونضيفة جدا جدا ومفيش فيها اي ريم ولا ريحة زفارة تماما، هنبتدي ننزل بقى عندي هنا دلوقتي بالمنكهات بتاعتنا، واللي هي عبارة عن ايه: بصل وطماطم وحلقات من الجزر وورق لورا وحبهان وكبيبة صيني وجوز الطيب. وهبدأ أنا هنا بقى عندي أنزل كده بالمنكهات في الحلل عندي بالتساوي، بحيث إن كل حلة يكون فيها المنكهات بتاعتها، وتكون اللحمة عندي كلها متطعمة كده وطعمها حلو. وطبعا في ناس هنا بتحب إنها تقتصر في المنكهات على قد الحبهان والمستكة فقط، لكن هنا البصل والجزر والطماطم بيضيف لون حلو وطعم مسكر للمرق عندنا. والكوبيبة الصيني وجوز الطيب وورق اللورا والحبهان والمستكة مع اللحمة بتفرق جدا في الريحة وكمان الطعم، بيخلوها في حتة تانية خالص. وهنا طبعا يستحسن وانا بفضل المنكهات تكون حب مش مطحونة زي الكوبيبة الصيني وجوز الطيب. حتى الفلفل سواء ابيض او اسود يفضل ان هو يكون حب مش مطحون، علشان يخلي لون وريحة الشوربة حلوة.
ودلوقتي بقى هغطي على الحلل واسيب اللحمة بتاعتي تستوي براحتها، وهروح بعد كده علشان اكمل باقي التجهيزات. اول حاجة هنا طبعا غسلت حلقات البطاطس بعد ما قطعت عندي كل الكمية اللي هستخدمها بالتساوي، بغسلها كويس جدا وبصفيها. ودلوقتي بقى هحطها كده على جنب. وكمان هنا عندي انا قشرت البصل كله، كل الكمية اللي انا هستخدمها النهاردة، وغسلتها كويس جدا وصفيتها برضو، دلوقتي جاهزة معايا على التقطيع. بعد كده بقى هنا هبتدي اقطع البصل حلقات او جوانح او جوليان زي ما تحبوا. هنقطع بقى كل الكمية بتاعتنا هنا كده. ودي كانت كل الكمية عندي من البصل، قطعتها كده زي ما انتوا شايفين معايا. وجزء انا هنا هحتاجه حلقات، وهاخد جزء بقى افرمه عندي كده في الكبة ناعم علشان ابتدي اتبل بيه البطاطس اللي عندي. والخطوة دي مهمة جدا، بتخلي طعم البطاطس حلو قوي. وهنا بقى جبت طبق كبير علشان يستوعب كمية البطاطس والبصل اللي عندي. هبدأ انزل بقى بالبطاطس وعليها كل كمية البصل المفروم ناعم اللي انا فرمته طبعا معاكم كده في الكبة. والخطوة دي بتبقى حلوة جدا للبطاطس. بعد كده بقى هبتدي انزل كده بالبصل زي ما انتوا شايفين معايا، وهضيف عليه بقى طبعا البهارات اللي عندي. هستخدم النهاردة ملح وفلفل وكمون وزيت، ده اللي هتبل بيه البطاطس اللي عندي. بعد كده بقى هنا انا استخدمت على الكمية دي معلقة كبيرة من كل نوع فلفل وملح وكمون. بعد كده هنزل عليهم بحوالي نص كوباية من الزيت. هنقلبهم بقى كويس جدا مع بعض، ونسيب بقى البطاطس في الخطوة دي كده تقريبا ساعة علشان تتبل وتمتص كده وتشرب التتبيلة والبصل والبهارات اللي عندي. بعد كده بتكون جاهزة وبيكون طعمها حلو جدا. الخطوة دي بجد أنصحكم انكم تجربوها. بعد كده بقى هنروح نقطع الفلفل الأخضر والشطة علشان تكون جاهزة معايا. وممكن كمان نضيف شطة سبايسي حمرا أو نستغنى عنها حسب الرغبة. ولأن ده طبعا إطعام ما ضفتش شطة حامية علشان طبعا يكون الأكل حلو جدا ويعجب كل اللي أكله، خصوصا لو في ناس كبار في السن. فأنا هنا اكتفيت طبعا بالشطة الخضرا بس. وهنقطع عندي بقى دلوقتي كل الكمية حلقات ونركنهم برضو على جنب. ودي كده كانت كل الكمية معانا. ممكن نضاعف الكمية عادي، بس أنا ما حبيتش أزود في الفلفل والشطة بحيث إنه ما يغطيش على طعم البطاطس والتتبيلة بتاعتنا. وهنا بقى جبت الطماطم قطعتها كده 4/4، وطبعا غسلتها كويس جدا ونضفتها. وهسيبها بقى دلوقتي على جنب علشان ابتدي أعصرها. وهروح بقى دلوقتي معاكم ابتدي أكشف الحلل، وابتدي أتابع بقى دلوقتي نضج اللحمة والسوى بتاعها واشوف. وهنا بقى زي ما انتوا شايفين معايا ابتديت دلوقتي اضيف الملح، هبتدي املح الشوربه او المرقه عندي. هحط بقى كده في كل حله معلقه او معلقتين تقريبا من الملح حسب طبعا الكميه اللي موجوده بتاعه اللحمه في الحله. هبتدي بقى دلوقتي املحها كده، واضيف برضو رشه فلفل اسود بسيطه جدا. وبرضو هسيبها بقى طبعا كمان علشان تكمل السوى بتاعها. تقريبا هنا اللحمه اخدت ساعه او اقل، ممكن ساعه الا ربع على ما استوت. وبعد ما اللحمة هنا استوت هفتح عليها واختبر سواها، وزي ما انتوا شايفين عاملة مرقة حلوة قوي قوي، ولونها كمان جميل جدا. وده طبعا علشان فيها منكهات وخضار مدينها لون وريحة وطعم تحفة. شايفين معايا المرقة لونها حلو ازاي، وبصراحة ريحتها جميلة قوي. بعد كده بقى هنا دلوقتي هبتدي اشيل اللحمة من الشوربة، وهبتدي بقى اصفيها كده في مصفى واسيبها لما تبرد شوية. وبعد كده هنكمل بقى طريقتنا الحلوة علشان نعمل صينية البطاطس باللحمة. واللحمة هنا زي ما قلتلكوا ما أخدتش أي وقت كتير على النار، وكانت زي ما انتوا شايفين معانا بالجمال ده. وهنا بقى وزي ما انتوا شايفين معانا اللحمة طلعتها من الشوربة وصفتها كويس جدا. هسيبها تبرد شوية علشان أشتغل بيها وتكون باردة علشان ما تتهريش، واروح علشان أجهز صلصة الطماطم لصواني البطاطس. وهنا بقى كان عندي صلصة متفرزة فكيتها على النار، وطبعا دي اختصرت معايا في الوقت والمجهود كتير جدا. وزي ما انتوا شايفين متسبكة وقوامها حلو جدا ولونها حلو قوي، وده المطلوب بقى علشان صواني البطاطس يبقى طعمها حلو وكمان لونها جميل. والخطوة اللي بعد كده هجهز الحلل عندي واسخنها كويس على النار، وهضيف في كل حلة معلقة سمنة كبيرة ومعلقة زيت، وهسيب الزيت والسمنة لحد ما يسخنوا. والسمنة هنا ممكن نستبدلها بزبدة عادي حسب المتاح عندكم وحسب كمان الإمكانيات عادي، وممكن نكتفي بالزيت بس السمنة بتديها طراوة وطعم. فانصحكم بقى تجربوها كده بالخطوة دي، إن شاء الله هتعجبكم جدا. ولما أتأكد إن الزيت والسمنة عندي سخنوا كويس جدا، هبدأ أنزل بعد كده بكمية اللحمة اللي عندي علشان تاخد صدمة وتتحمر كويس. والخطوة دي بتفرق معايا في طعم وكمان قوام اللحمة، علشان لما أجي أحطها في صواني البطاطس ما تتهريش مني. بصراحة بتبقى طعمها حلوة قوي بالخطوة دي.
بعد كده بقى بدي كده اللحمة تقليبة كويسة لحد ما تاخد لون وتتحمر، بس ما تنشفش مننا، يا دوب تاخد لون علشان تبقى بخيرها كده. بعد كده هبدأ أنزل بكمية البصل على اللحمة، وهوزع البصل بالتساوي في الحلل، وكل ده طبعا مع التقليب. وهشوح بقى هنا البصل مع اللحمة بحيث ان البصل ينزل العصارة بتاعته واللحمة تتشرب من طعم البصل، وحقيقي الخطوة دي بتفرق جدا في الطعم. وهنا قبل ما البصلة تبدأ تدبل هنزل في كل حلة بمعلقة كبيرة من الثوم المفروم ناعم، وطبعا ده بيكون حسب الكمية فهنضاعف براحتنا، وكل ده مع استمراري طبعا في التقليب. وحقيقي الريحة هنا دلوقتي حلوة قوي وبتخلي طعم اللحمة في حتة تانية خالص. بعد كده أول ما البصل يدبل عندي والثوم يجي دور الفلفل الأخضر والشطة، بنزل بيهم على اللحمة واديلهم التشويحة الجميلة بقى لحد ما يدبل هو كمان مع المكونات عندي. وبعد كده هبتدي أنزل بالتوابل اللي عندي، واللي هي عبارة عن ملح وفلفل وكمون وكزبرة ناشفة وبابريكا وقرفة والسبع بهارات وحبهان مطحون وجوز الطيب ومكعب من مرقة اللحمة. وطبعا الكمية دي على كمية اللحمة اللي عندي، علشان أنا طبعا مستخدمة كمية كبيرة فمضاعفة كمية التوابل، ونفس طبعا التوابل دي هضيفها في كل حلة حسب كمية اللحمة اللي فيها. وبعد ما نزلت بالبهارات وقلبتهم كويس جدا مع بعض، هبتدي أجيب الصلصة المتسبكة وانزل بيها على اللحمة في الحلل، وابتدي بقى اديها تشويحة كده مع اللحمة والتوابل علشان يطعموا من طعم بعض لمدة 5 دقايق على النار. وهنا هنزل على اللحمة بمقدار كوباية من الشوربة على كل حلة، والخطوة دي علشان اللحمة ما تنشفش معايا وتبقى جوسي كده وطرية زي ما انتوا شايفين معايا كده. وبعد 5 دقايق تقريبا هجيب البطاطس بقى اللي تبناها بالبصل الناعم والبهارات، وابدأ انزل بيها كده واوزعها على اللحمة اللي عندي، وهرجع بعد كده انزل بباقي كمية الصلصة اللي متسبكة، وعليها بقى كده هضيف حبة من المرقة او الشوربة اللي عندنا. بعد كده هغطي عليها لمدة ربع ساعة تقريبا لحد ما البطاطس تستوي بنسبة 80% علشان ما تتهريش مني في الفرن. وده بعد ما عدى ربع ساعة تقريبا من الوقت بيكون شكلها كده، وزي ما انتوا شايفين معانا البطاطس مش مهرية خالص وفي نفس الوقت مش جامدة، بحيث بقى انها تدخل الفرن تكمل تسوية بشكل كافي، واللحمة كمان مستوية وجوسي ومش ناشفة ابدا. شايفين بقى عاملة ازاي؟ القطع حلوة جدا وفي نفس الوقت مستوية وبتتقطع بكل سهولة. بعد كده بقى هبتدي اجهز الصواني وهدهنهم بمادة دهنية ووزعها كويس، علشان بعد كده هننزل بالبطاطس واللحمة فيها علشان بقى تدخل الفرن وتتحمر كده وتاخد لون جميل، وبكده تكون جاهزة للغرف وتجهيز الوجبات. عاوزة بقى اقول لكم ان حقيقي اليوم ده برغم اني كنت صايمة بس حقيقي ما كنتش حاسة بأي تعب ولا مجهود، كان يوم خفيف جدا جدا. وكمان بقى عاوزة اقول لكم حاجة عن فضل اطعام الطعام، ان خير الاعمال الى الله اطعام الطعام، وان من اسباب دخول الجنة هي اطعام الطعام. والدليل على كده ان صحابي سأل النبي صلى الله عليه وسلم بأي الإسلام خير، فرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم، أو تكشف عنه كربة، أو تطرد عنه جوعا، أو تقضي عنه دينا. وكمان النبي صلى الله عليه وسلم تحدث في ثواب إطعام الطعام فقال: خياركم من أطعم الطعام، فاللهم تقبل. وكمان الجميل هنا إن ولادك يشوفوك وانت بتعمل خير علشان يتعلموا منك، وتكون بكده غرست فيهم حب الخير ومساعدة الغير. كمان جميل جدا إنك تسيب أثر طيب في نفوس أبنائك واللي حواليك، يفتكروك بالخير دايما، وتكون سبت ذكرى حلوة يفتكروك بيها ويدعوا لك. بأمانة أنا بدعي من كل قلبي لكل اللي يساهم في عمل زي ده بإن ربنا يكرمه ويوفقه ويخلف عليه بالخير أضعاف مضاعفة، وده وعد ربنا سبحانه وتعالى لينا بإن ربنا بيربي الصدقات وما نقص مال من صدقة. نرجع هنا بقى للصواني الجميلة دي وندخلها الفرن على رف أوسط درجة حرارة 180 درجة مع المتابعة. وده بعد ما طلعت من الفرن وده كان شكلها، خدت لون حلو جدا واستوت وبقت جاهزة معانا على الغرف وتجهيز الوجبات. وعلشان ما طولش عليكم وقت الفيديو كنت عملت بقى الرز بشعرية، وكمان الحلو كان معانا رز بلبن. هنروح بقى دلوقتي علشان نغرف ونجهز الوجبات مع بعض. وطبعا أنا عملت الرز بلبن معاكم قبل كده، وأول حاجة هنا هجهزها عندي الرز بلبن، هبتدي أغرفه كده في العلب علشان هياخد وقت على ما يبرد ويدخل التلاجة.
وده كان الشكل النهائي لعلب الرز بلبن، ودي كانت كل الكمية عندي. هسيبها تبرد بقى شوية كده، ما شاء الله اللهم بارك، وبألف هنا وعافية على كل اللي هياكل منه. بعد كده بقى هبتدي كده أجيب عندي جوز هند وزبيب، وهبتدي أضيفه في كل علبة كده على وش الرز بلبن بالشكل ده. وهنا بقى ممكن لو متاح عندك سوداني مجروش ضيفي او مكسرات حسب المتاح عندك، ممكن تستبدلي بقى طبعا السوداني بالمكسرات. ممكن نحط اي صوصات او فواكه، مانجا بقى، اي حاجة كده زي ما انت عاوزة يعني، وحسب المتاح عندك اشتغلي بيه. وبعد بقى هنا ما خلصت كل الكمية، هبتدي اقفل بقى العلب وادخلها التلاجة علشان بقى تبرد كده وتبقى ساقعة، ونروح ونجهز باقي الوجبات. بجد منظر جميل جدا، وحاجة تشجعك وتحفزك تقومي تعملي إطعام دلوقتي حالا. مش شرط الكمية، المهم انك تداومي عليها وتعملي حاجة. وهنا بقى علشان طبعا المكان عندي في المطبخ مستوعبش الكمية، خرجت بقى بره كده، وهبتدي بقى دلوقتي زي ما هتشوفوا معايا هجهز الأطباق بتاعة الوجبات، علشان ابتدي بقى اغرف فيها كده ونجهز الوجبات مع بعض بقى. وانا هنا بقى فصلت الكاميرا لان الغرف كان محتاج وقت كبير جدا، وانا ما حبيتش ازود من وقت الفيديو علشان ما يكونش طويل وممل. وده بقى كان شكل الوجبات بعد ما جهزتها كلها. ما شاء الله اللهم بارك، كانت حاجة جميلة جدا جدا، والمنظر لوحده هنا سعادة كافية. عاوزة اقول لكم فعلا اليوم ده بيكون ليه فرحة كده من نوع خاص، وسعادة مش طبيعية، وربنا بيعين بجد وبيبارك في الوقت حقيقي. وحقيقي كنت فرحانة جدا جدا وفي منتهى السعادة وانا واقفة بعمله. ربنا يتقبل يا رب، اللهم امين، منا ومنكم صالح الاعمال. وان شاء الله انتوا كمان تتشجعوا وتعملوا زي ما قلت لكم، هتحسوا بفرحة وحلاوة قوي في البيت. وربنا يملى كل بيوتنا فرحة وبركة وخير يا رب. وكل سنة وانتوا طيبين بمناسبة حلول شهر رمضان الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله.